لما بتهل روايح رمضان علينا بتخرج نبتة جديدة من جمعية بذرة خير، وأول طرح ليها هو سلسلة البرامج الرمضانية على شاشة الجمعية على موقعها الإلكتروني وفيسبوك، واللي هتكون كالتالي: برنامج الرمضانيات يوميا الساعة 5 مساء مع فضيلة الشيخ سيد محمد طبل. برنامج معلومة عن طفلي مع دكتورة منار الطيب الاثنين والخميس في 10 مساء. برنامج حكايات يوم الجمعة من كل أسبوع 10 مساء. برنامج المسابقة الثقافية الأحد والأربع في 10 مساء. زوروا موقعنا على الإنترنت www.bizretخير.org أو اتصلوا بينا على 011 450 35 811 أو 011 492 02 126 أو 011 242 31 662. منزل الأستاذ محمد أبو رؤية بجوار مسجد الشيخ حسين خضر، أجهور الصغرى، القناطر الخيرية اليوبية. بذرة خير، نزرعها سوا لنجني ثمارها مع بعض.